السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم أستاذ كريم إيكونوميست في الفيديو الجديد، فيديو رقم 10 بارتي 10 من سلسلة شروحات المادة ديال لا بروبابيليتي ديال السيمستر 2 اللي غنشوف فيه إن شاء الله الإبيزود الأول ديال لا بروبابيليتي كونديسيونيل. شنو كنعنو لا بروبابيليتي كونديسيونيل؟ لا بروبابيليتي كونديسيونيل هي أننا كنقلبو باش نحسبو الامكانيه ولا لا بروبابيليتي باش واحد ليفينمون يتحقق، ساشون كو واحد ليفينمون اخر خصو يتحقق معاه. يعني نقولوا ا كونديسيون، يعني خصنا مثلا ليفينمون ا خصو يتحقق ا كونديسيون ان الايفينمون بي خصو يتحقق معاه. يعني دو ايفينمون كيتحققوا في نفس الوقت، يعني ا كيتحقق بشرط ان بي كيتحقق. دونك نبداو ديفينيسيون سوا هاد اوميغا probabilité de oméga B un espace probabilité et B un événement de la probabilité non nulle خاص B يكون non nul يعني داخل الصفر. Donc la probabilité de A sachant que B est réalisé est le nombre noté P de A sur B ou P de B de A. Donc نقولوا la probabilité de A sachant que B est réalisé هذه هي la probabilité conditionnelle، يعني أن l'événement A غادي يتحقق sachant que B غادي يتحقق. دونك باش كنرمزوا ليه بهذا الرمز هذا بي ا سلاش بي ولا بي ساشون. دونك لا بروبابيليتي دو ا ساشون بي، لا بروبابيليتي دو ا ساشون بي هذه تقرا هكا، لا بروبابيليتي دو ا ساشون بي، ولكن كنكتبوها بهذا الرمز هذه. دونك كيفاش كتساوي هاد لا بروبابيليتي دو ا ساشون بي؟ هو كيفاش العلاقه باش كنحسبوها؟ لا بروبابيليتي دو ا ساشون بي هي la probabilité de l'intersection de A et B, il y a l'intersection des deux événements, l'événement A et l'événement B, elle a la probabilité de B. Donc, هذه الطريقة باش كتتحسب. Donc, هنايا نعطيكم واحد الاكزامبل باش نعرفوا نشوفوا كيفاش كنحسبوا هاد لا probabilité conditionnelle. Donc, on tire une carte d'un jeu de 30 cartes. عندنا واحد اللعبة ديال الكارطة فيها 32 ورقه، هذيك الكارطه فيها 30 ورقه. دونك كاين هذا الرمز هذا الرمز بحال الشجره، هذا الرمز ديال الشجره كاين فيه واحد ولو غوا ودي وفي و10 و9 و8 و7، هادو هما الارقام اللي فيه. هاد الكور فيه واحد، فيه لو غوا، فيه دي، فيه في، فيه 10، فيه 9 و8 و7. بالنسبه لهذا الرمز ديال المعين فيه واحد و ار لو غوا، ار هو لو غوا، و دي و في و10 و9 و8 و7. وهذا الرمز ديال تريفلي، هذا الرمز ديال تريفلي بحال هكا فيه واحد والغوا والدي وفي و10 و9 و8 و7. يعني هما الرموز اللي كاينين في الكارطه، هاد 4 الرموز هادو. دونك كل رمز كنلقاو فيه واحد الرقم ولا شي حاجه معينه. دونك هنايا اون كونسيدير 3 زيفينمون، كنعتبروا عندنا 3 زيفينمون. عطاونا 3 زيفينمون. ليفينمون الاول ان حنا كنتيروا واحد الورقه، ديك الكارطه كنزو ورقه واحده من الكارطه. طبعا الكارطه هي مجموعه، زينا ورقه واحده. ليفينمون الاول تنرمزوا ليه بار هو اننا كنتيري واحد الغوا، ملي كنتيري في ديك الكارطه يخرج لي غوا، هذه يخرج لي غوا. والغوا راه كاين 4 الانواع ديال الغوا، كاين الغوا اللي عنده هذا الرمز، الغوا اللي عنده هذا الرمز، والغوا اللي عنده هذا الرمز، والغوا اللي عنده تريفلي هذا الرمز هذا ليفينمون ار. عطاونا ايفينمون اخر هو تي. التي هو اننا من تيري الكارطه نخرج واحد نخرج واحد تريفلي. دونك تريفلي راه ممكن نخرج تريفلي عنده واحد، تريفلي بغوا، تريفلي بدي، تريفلي بدي في، تريفلي برقم 10، تريفلي برقم 9 و8، يعني بليزيور بوسيبيليتي. دابا هنايا ار انترسيكسيون دو تي، يعني ليفينمون دو ار تقاطع ليفينمون دو تي هي تيغ ان غوا مي دو تريفلي، يعني نهزو غوا ولكن عنده الرمز ديال التريفلي. دونك هنايا غنشرح لكم واحد الحاجه مهمه باش تعرفوها. دابا مي كيقولوا لي باغ اكزومبل عندنا دو زيفينمون، عندنا واحد ليفينمون ا وعندنا واحد ليفينمون بي. مي كيقول لي ا اي بي يعني غيتحقق ا ومع بي، ولا باغ اكزومبل ا مي de B, mais de B,
دونك في هذه الحاله هذه باش كنخدموا هذه راه كتعني اش؟ كتعني ان ا تقاطع ب، ا تقاطع ب، هذه كتعني ا تقاطع ب. وكيف ما قلت لكم ان ديجا شرحت لكم هادشي في واحد الفيديو، اللي ملي كيقول لي ا تقاطع ب راه هي بي دو ا مضروبه في بي دو بي، يعني كنديروا الضرب. ملي كيكون عندنا هكا انترسيكسيون كنديروا الضرب. هذا الا قالوا لي مثلا ا اي بي، ولا مثلا ا مي دو بي، بحال ليكزومبل هذا، يعني نخرجوا غوا ولكن مي دو تريفلي، يكون عنده الرمز ديال التريفلي. دابا الحاله الاخرى الا قالوا لي مثلا ا او بي، او يعني اما نخرج ا ولا بي، ولا باغ اكزومبل ا او موان، او موان بي، هاد لي تيرم هادو او موان. دونك هنايا راه كنخدموا بلي غينيون، يعني الاتحاد، يعني ا اتحاد بي. دونك شنو هو ا اتحاد بي؟ هي بي لو ا زائد بي لو بي، يعني نديرو الجمع. دونك هذه علاقات مهمه نقلب عليهم. دابا نبداو نجاوبوا شنو هو الكيستيون اللي تحط لنا. كي لا بروبابيليتي دو لا رياليزاسيون دو ار ساشون تي اي رياليزي، يعني ار ساشون تي، يعني نحسبوا هي لا بروبابيليتي دو ار ساشون تي. ها هي اش كتساوي؟ هي لا بروبابيليتي كيما قلنا، لا بروبابيليتي دو ار انترسيكسيون دو تي على بي لو تي. هي كيفاش كتحسب؟ هي العلاقه درت عليكم هنا، ها هي. دونك عندنا ار ساشون تي، دونك مفهوم. دابا اول حاجه خصني نحسب، راه ضروري خصني نحسب بعد اول حاجه لا بروبابيليتي دو ار، خصني نحسبوا لا بروبابيليتي دو ار. شنو هي لا بروبابيليتي دو ار؟ هي الكاردينال دو ار على الكاردينال دو اوميغا. دونك الكاردينال دو اوميغا هي 32، لان عندنا 32 كارطه، يعني راه كنهزو غير وحده 32 كارطه. هذا هو الكاردينال دو اوميغا 32 كارطه، يعني كندير غير وحده، يعني جميع الاحتمالات ممكن كل واحد نخرج منه وحده، دونك 32. دابا الاخ شحال من غوا عندي؟ عندي 4 لي غوا. انا ما قالوش من النوع ديال الغوا خصني نخرجو، كيف ما كان يقدر يكون عنده هذا الرمز هذا الرمز هذا، يعني عندي 4. دونك 4 من 32، 4 من 32 راه هي 1 على 4 من 32 هي الا اختزلنا تعطينا 1 على 8. دونك هذا هو البروبابيليتي باش يخرج لي واحد لو غوا، لاني ممكن نخرج 4 لي غوا منها 32 كارطه، يعني 1 على 8. دابا لا بروبابيليتي ديال تي، يعني باش تخرج واحد التريفلي شنو هو؟ هي الكاردينال دو تي على الكاردينال دو اوميغا. هي الكاردينال دو اوميغا هي 32. شحال من تريفلي عندي؟ عندي تريفلي عنده رقم 1، تريفلي بغوا، تريفلي بدي، تريفلي في، تريفلي ب 10 ب 9 8 7، يعني عندي 8. دونك ممكن انني نخرج 8 ديال لي تريفلي، دونك 8 من 32. دونك 8 من 32 الى جينا بسطناها نختزلو ب 8 تخرج ليا 1 على 4. دونك ها هي هذه هي. دونك بقى لنا اش نحسبوا هذه probabilité. هذا دابا لا probabilité de R intersection de T. شنو قلنا؟ هي لا probabilité de R مضروبة بلا probabilité de T، يعني 1 على 8 مضروبة في 1 على 4. اش كتساوي ليا؟ كتساوي ليا 1 على 32. 8 في 4 هي 32. دونك دابا ممكن نحسب لا probabilité de R sachant T، هذه ممكن نحسبها هي. دونك probabilité de R sachant T هي قلنا لا probabilité de R intersection de T. لا probabilité de R intersection de T هي 1 على 32 مقسوم على لا probabilité de T. لا probabilité de T هي 1 على 4. 1 على 4 هي 1 على 4. دونك هنايا نجو نحسبو. دونك
يعني هنايا واحد تمشي مع واحد 32 مع 4 دونك غادي تقلب غتكون ليا 4 تمشي يبقى ليا 1 على 8 كتساوي 1 على 8 دونك هذه هي لا بروبابيليتي باش يتحقق ليفينمون ار اننا نديرو واحد لو غوا ساشون اننا نديرو معاه واحد تريفلي يعني غوا دو تريفلي هذه هي لا بروبابيليتي دو ار ساشون تي دابا غادي نشرح لكم دي بروبريتي واحد دي فورميل بروبريتي اللي كنخدموا بهم في لا بروبريتي كونديسيونيل نعطيكم جميع لي فورميل اللي كنخدموا بهم باش ان شاء الله في لي فيديو المقبلين من نخدم لكم لي زيكزيرسيس ونخدم لكم لي بارتي اللي كاين نكونوا ديجا شرحنا هذا الشيء دونك هنايا هذه ديجا شفناها قلنا لا بروبابيليتي دو ا بار هو 1 ناقص لا بروبابيليتي دو ا ديجا حسبناها دابا لا بروبابيليتي دو ا réunion de B de A réunion de B d'abord la probabilité de A اتحاد B هذه كتساوي la probabilité de A زائد la probabilité de B ناقص la probabilité de A تقاطع B الأكثرية دابا فيكم غيطرح هذا السؤال غيقول لك أنا قلت لكم في الأول ملي كيقول لي هذه على نفسها نسب لي la probabilité de A réunion de B راه هي la probabilité de A زائد لا بروبابيليتي ولكن في هذا لو كا هادي خاص هاد لو دو زيفينمون يكونوا يكونوا كومباتيبل يكونوا دي زيفينمون انكومباتيبل هنايا هادي كتكون في لوكا اللي كتكون فيها دو زيفينمون انكومباتيبل كيفاش انكومباتيبل يعني ملي كتكون لينا هذيك لا بروبابيليتي دو ا intersection de B égale à 0 كتكون لينا هادي الا كانت probabilité de A intersection de B égale à 0 يعني ان هاد لي زيفينمون سون انكومباتيبل دونك في هاد لو كا راه هادي هي هادي هي غنكتبها لكم دابا هنا دونك هادي كتكون في لو كا اللي كيكون عندنا لي زيفينمون نو انكومباتيبل ها هي نكتبها لكم بين قوسين A et B non incompatible هادشي راه غنشوفو ان شاء الله من نوصلوا لانديبوندونس لانكومباتيبل يكونوا انكومباتيبل يعني خاصهم يكونوا انكومباتيبل هنا يعني شنو يعني ان لا probabilité de A intersection de B différent de 0 الا كانت هذه différent de 0 راه ان البروبابيليتي دو ا اتحاد B لا probabilité دو ا زائد البروبابيليتي دو B ناقص لا probabilité دو ا تقاطع B اما الا كانوا كومباتيبل فان هذه كتساوي 0 دونك اوتوماتيكمون لا probabilité دو ا اتحاد B هي لا probabilité دو ا زائد لا probabilité دو B دونك ردوا البال في هذه دابا علاقه اخرى هي لا probabilité دو ا بار intersection de B هي لا probabilité دو B ناقص لا probabilité دو ا intersection de B هذه علاقه نقولوا عليها هادشي مزيان لا probabilité دو A بار intersection de B بار هي 1 ناقص لا probabilité دو A اتحاد B دابا حاله اخرى سي الا كان عندنا لا probabilité دو A strictement positif et la probabilité de B strictement positif aussi يعني ان لا probabilité دو A différent de 0 يعني موجبه ديفيرون دو زيرو يعني اكبر قطعا من صفر حيث الامبوسيبل تكون لا بروبابيليتي نيجاتيف ولا بروبابيليتي اوسي دو بي دونك هنايا فان لا بروبابيليتي دو ا انترسيكسيون دو بي كتساوي هي لا بروبابيليتي دو ا فوا لا بروبابيليتي دو بي ساشون ا او لا بروبابيليتي وتقدر تساوي ايضا لا بروبابيليتي دو ا la probabilité de A sachant B donc إلا جينا طبقنا هاد العلاقة هادي في l'exemple اللي عطيتكم دونك حنا بغينا مثلا هذا نقلبوا على هذا دونك هذا إلا جينا طبقنا ديك العلاقة فإن la probabilité de R intersection de T دونك هنايا هي حنا بغينا نخدموا دابا حنا بهادي اللي ديجا حسبنا هادي دونك هي la probabilité de R donc fois la probabilité de R sachant T de R sachant
عفوا نخدموا بهذه لا probability عفوا هذه لا probability de t نديرو t probabilité de t fait la probabilité de r sachant t هي لان دابا حنايا اعتبرنا ان r هو a وهاد b هي t دونك غنخدم بهذه. دونك الا جينا عوضنا راه خصها تخرج لي 31 دونك probabilité de t حسبناها هي 1 على 4 probabilité de r sachant t هي 1 على 8 دونك 1 على 8 1 على 4 دونك هي 1 على 32 دونك ها هي هاد لا فورميل اي فيريفي. دونك ممكن تطبقوا هاد العلاقه هادي نجبدوها من لا كومباتي. دابا علاقه اخرى si la probabilité si l'événement B est inclus dans l'événement A يعني B ضمن A فإن la probabilité de A sachant B égale à 1 كتكون la probabilité de A sachant B égale à 1. donc دابا علاقة أخرى عندنا 3 événements عندنا événement A B et C. donc la probabilité de A intersection de B sachant C il y a la probabilité de A sachant B intersection de C fois la probabilité de B sachant C. donc هذه علاقة. دابا نشوفوا فورميل de probabilité totale أو ديال الاحتمالات الكلية. دونك حنا عندنا واحد سيستيم كومبلي ديفينمون سيستيم ديفينمون اللي فيه هو A1 A2 A3 etc A1 plusieurs événements système d'événements. donc quel que soit I appartient à 1 2 سميتو كاين عندنا I 1 2 3 4 هكا وعندنا لا probabilité دو AI لا probabilité زعما ديال هاد لي زيفينمون هاد السيستيم ديفينمون كيخالف الصفر. دونك لا probabilité دو B هي la somme de la probabilité de B sachant AI fois la probabilité de AI. دونك هادشي غنشوفو ان شاء الله في لي زيكزيرسيس غنخدمو هاد لي فورميل هادي. دابا غير كنشرح لكم لي فورميل كنعطيكم لي فورميل اللي غنخدمو بها في الدرس. دابا هادي لا فورميل دو بايس نشوفو لا فورميل دو بايس. نشوفو دابا لا فورميل دو بايس. دونك لا فورميل دو بايس كاين دو فورميل كاين هاد سامبليفي وكاين هاد لا فورميل هادي اللي كنخدموها بزاف هي هاد لا فورميل هادي اللي كنخدموها هادي غير سامبليفي. دونك سوا A B deux événements C P le AI différent de 0 et P le B différent de 0 alors la probabilité de A sachant B et la probabilité de B sachant A probabilité de A et la probabilité de B. donc مفهومة. دابا soit واحد système complet des événements من A1 A2 3 حتى A1 et un système وعندنا واحد B un événement de E عندنا واحد B événement تا هو de E. si la probabilité de A يعني هاد السيستيم ديال les événements différents 0 حتى la probabilité de B différent 0 donc هنا la probabilité de AK يعني شحال عدد ديال les événements اللي كاينين تما الكار اللي كنشدو مثلا نشدو 3 4 etc. donc il y a la probabilité de B sachant AK la probabilité de AK على la somme de la probabilité de B sachant AI la probabilité de AI. donc هذه هي لا فورميل دو بايس اللي غنستعملوها ان شاء الله في لي زيكزيرسيس في الحوايج اللي غنشوفو ان شاء الله في الدرس ديال لا بروبابيليتي كونديسيونيل. هادشي كلشي كنحتاجو ان شاء الله من نخدم معكم لي بارتي اللي جايين في الكور سيرتو لي زيكزيرسيس لان الدرس ديال البروبابيليتي كيبغي التمارين غنحتاجو هاد لي فورميل هادو. المهم غير كتبوهم وعقلوا عليهم باش ان فوا خدمتو شي تمرين عطاكم شي زيفينمون مثلا انترسيكسيون ولا هذا ما عرفتو كيفاش كيتحسب دونك كنخدموا بهاد لي فورميل هادو. نتمنى انكم استفدتوا من هاد ليكسبليكاسيون والى اللقاء في قادمه الله تعالى.